سلام شيرات، صحة عيدكم، تعيدوا وتعاودوا قبل كل عام ان شاء الله، وربي ينصر غزة على الظلم اللي راهي فيه. ان شاء الله العام الجاي يكونوا خير من هذا العام. ودرت لكم لقطات من العيد كيف فوته، وريت لكم حلوتي، قش تاع ولادي، ونخليكم تتبعوا الفيديو. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا. في هذا العيد علينا وعلى ناس قسنطينة، يا أصحاب الجاي الزينة، صحة عيدكم. بنادم اليوم يزور أهله، بنادم اليوم يزور أهله، بالفرح والهنا يكملو، بالفرح والهنا يكملو، وطلب ربنا يغفر له لا هو يدعون، وعلى النبي الشفيع نصلوا في نهار اليوم، زينوا نهار اليوم زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. رضا عليها ربي الكريم، يكون لها أجر عظيم في نهار اليوم. هذا الخش تاع ولدي، التبديله هذه كلشي كومونديناه par internet، parce que الحوانيت راهم بالعين ما تنجميش تشري à part internet، donc غير باكلينا لهم. صح هذه كنت خاطفتهم لها à l'avance تاع la petite la robe و la tenue، والصبيبيطه تاع بكري، كي تاع بكري اللي كانوا يلبسوهم لنا في العيد. هذه هي وهذا هو.